السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أعزائي المشاهدين، مرحبا بكاع اللي كيتابعونا سواء كنتم داخل المغرب أو خارج المغرب. كما كنشوفوا معنا اليوم جبنا لكم واحد المنزل finition ديالو مازال جديد، وحتى السكنة ديالها كلشي جديدة عاد عمره ما تسكن. مهم المنزل راه متيتر، يعني عنده المحافظة ديالها. بزاف ديال الناس كيقلبوا على المحافظه، وزعما صراحة ما شاء الله منزل finition ديالها top، يعني باقي لهم شوية ديال ال finition على حسب الكادر ديال البيبان ديال الجوح، ومن بعد يعني كلشي راه كلشي مكمول. المهم في الدخلة ديال الدار ملي كندخلوا كنلقاو هنايا هاد الصالون اللي جاي على اليسار ديال الباب ديال الدار. المهم ها الباب ديال الدار وها هو الصالون، وهذاك الزاج غادي يتعدل. المهم كما كنشوفوا ان المنزل المساحة ديالها فيها 100 متر. لتحت كما كنشوفوا صالون، وكنلقاو هنايا هاد الدخلة ديال التلفازه كلشي، وكنلقاو هنايا الكراج، حتى الباب ديال الكراج ما شاء الله يمتن. المهم انت فدا انت ديال الحمام ماشي نتورا، وغنغدا انت كوزينه ما شاء الله كوزينه مغارة الطاس، ويجيت على حسب الدوق ومكنيو ونيتي الصاغن يتك الدوق الناس ما مشي خص نتا يقص لوصا يجا كولور كنوي غيتحكمن كني غيقن فينيسيون كوزينه مشاق كوزينه ما شاء الله فلوس زيت المساحة زعما رائعة. دي الناحية يا التاس كوزينه، دي الناحية ديال التاس الجلسة شان صالا مونجي، ويساز در باتيو غاس دين تتيوشات فوتي كوزينه ما يسغط هو ما يسغط على النفس ملايين قداس ما يصير على النفس الكوزينة كلشي قطيع رجلا. المهم باش نتورا لوصا يعني قاموديرنو توز كلشي سامبل اشمرار ما شاء الله. المهم غنغادي نتاتي صادو الدروج المهم قد الحمام باش تورا مع قديها انت فدا انت تي غاس انت تي دخل هي صادو الدروج بلا مي تخصي يتخمر ديس الحوايج من خصي يدير، ومش نتورا غزا حتى الليد دي الدروج مش ديوسا حتى الكوزيه تيشني جنبي ستازم ميدا وغيني ما شاء الله هي الدروج. المهم انت تيقاثوغا بعدا، ولكن تنديها تيفاوين يعني قافون تاع تخصص نتوع دار. المهم مش تورا زعما صراحة ما شاء الله باب الناس قوي 16 finition الناس هي الدروج مش تورا زعما كنلاحظ الكبس ني ماري كاس اللايد ويجيشا غاصنا انت تيركازي يوشا غير patio. المهم يتمامش لنا انه تدات المساحة 600 متر غاس المحافظة يعني متيتره غاس مال القوانين الناس. المهم شتو عندها تي كوادروس النقي قيمة سي كوادروس وهن باش هذه فينا نيشان كلشي. اخ من تزيد دخله انت دات خيفوس النخ قنت فداني تتي صالون يمغا زعما ما شاء الله يوز مربع عاد ياس يجو صالون دي عندهم غينيغ ديال المستوى يقاز ديكورا التلفازه داني تاتي وخيفوس النغ direct انت فداني تاتي ربيت نيضس يوشي تلان تيقاس جن مساحة مغادي ربيت نيضس. المهم قمشت ولا مغادي تاتي البالكون. يقاس مانيا الزيجان وشي نيجن فورما رائعة. المهم باش وانت توشا انه تدافع تواجد نواحي جعده توزي التحسين توزي جميع المرافق الاعدادية الابتدائي تمزيدا الصاله كلشي يودس. المهم ذاني تاتيا انت في دوتشا تمغا حتى كولور ذي سيكا كولور راس حتى يعني بين كولور نطماط مشو باركي. المهم ذاني تاتي انت في بيتني حرامن راس الكازي غير باتيو حتى ربيتني حرامن ما شاء الله غير تيمغا. وغنغدا تيجي ربيت نغريت نديباناج يعني البيت راه مزيان على يعني على حسب يوز المساحة شوية راه مزيان، ولكن يجي نقامه موضوينه. المهم قامش تورا. المهم سنشقى دايس ثلاثة البيوت غنغ البنات صالون ذا الحمام سوا داي غنغ كوزينه ذا الكراج ذو وسط الدار يعني صالون نيت وداي. المهم نقعد الخمس نجي تسقى باش نكسم الفكرة شوية كثر خدات مرة. المهم ما اي استفسار اي معلومة خداتها نضموا للقناة كيتواجد فيديو تواصلوا معنا كاين باش نشيناو من المعلومات المطلوبة. واي واحد غاشان تدار البيع غاشان الشقة يبيع اي حاجة يبيع خصها تيزنز. مرحبا، رقم القناة نقيت واجدي فيديو تواصلوا ماكينة خصكم من غام دي واتساب نيغ اتصلوا ماكينة باش اكون من الواجب نغي ان شاء الله. وخوم يسهل ربي ان شاء الله مرة الامور نوم ومرة ويتمنى شان حاجة. المهم على حسب الثمن تداثا حاليا يتتريز باب الناس 95 مليون دي شوية المفاهمه، يعني تدات قنتيترا بتتم ثمانية، يعني غسل المحافظة وغسل جميع القوانين الناس وفي الموقع ما شاء الله. حاليا غنغدا اثنين تدريني غنغزيتنت يلا يكمل سنت finition دي الاواخره، يعني قمشت ولا من في ورا عادي قيمة سنت شوية finition سنتي قيمة. المهم المعلومات المطلوبة ما رقنا ومتيت. نتمنى غير ان شاء الله هيثما الفيديو ان شاء الله هذا يعجب وتراجم زين ان شاء الله المزيد اديري جديد سيمانه ان شاء الله. وسمح ميت وسمح حضر يومين سيمانه، ولكن كل يجن غاز الظروف في النص وسمح مي على حسب اي واحد يتصل ونجيو شادين نفس الوقت. المهم اي استفسار اي حاجة مرحبا بكل فرح. المهم ما تشكركني وطاس، وعلى حسب المعلومة اذا مقار دائما اي واحد يقدر يتقدم لي اي عقار ما مشي مايقه دائما يتمتع من البرنامج قبل غادي من عارون غزة مشوار نتاع غزة من المسائل القانونية يتعلق نزيد هده باش كني واتيري نتاع يحم نشين نايح قبل يوقعوا مشي المشكل كني وخميدا غيوقع نشين كسي سوملوس اي واحد لحقاش بنا ندير وقتها الثقة شوية تقصح. المهم ما اكني يحفظ الله تعالى. نتمنى ان شاء الله اي واحد سي رب العالمين يوفق هذه شاب من يتمنى الخضع الناس ومرة يتمنى يقيم المحتاجين ديما ناوية. المهم يتمنى تشكرك نوطاس واخا نطول خشى فيديو، والسلام عليكم.